مثل ما عرفناه جهاد الحسين مميز بأرضية الملعب وفنان ومبدع، اليوم بأول مهمة لإله تدريبية بحياته عم يقدر يبدع ويتميز مع نادي التعاون، يفوز بأول بطولة لإله وأول بطولة لنادي التعاون بدوري السعودي للشباب تحت 18 سنة. اليوم أول إنجاز عم يحصل عليه جهاد الحسين، مبروك للكابتن جهاد الحسين وكابتن بلال عبد الدايم على هذا الإنجاز يلي رح يترخ باسم جهاد الحسين واسم نادي التعاون. نادي التعاون مثل ما بنعرفه غير منافس على بطولة الدوري، إن كان بدوري الشباب وإن كان بدوري روشن للرجال. اليوم جهاد الحسين عم يعمل نقلة نوعية بهذا النادي وبعالم التدريب، كأول مرة بيستلم فريق وعم يدربه الكابتن جهاد الحسين. مثل ما عرفنا مهاري، مبدع، مميز بأرضية الملعب، واليوم عم يأكد لنا هذا الشيء إنه عم يكون مميز ومبدع بالتدريب، وعم ينتظروا مستقبل كبير، وبنتمنى نشوفه بالأندية بأندية الدوري الدرجي أو الدوري روشن السعودي المقدمة. وكل التوفيق للكابتن جهاد الحسين وكل التوفيق للكابتن بلال عبد الدايم. الخبر الثاني عم يكون للكابتن كمان ابن نادي الكرامة كابتن أنس الخوجة لحصوله على بطولة الدوري الإماراتي مع فريق الإمارات الإماراتي تحت ال15 سنة. هاي البطولة الثانية يلي عم يقودها الكابتن أنس الخوجة. كمان كابتن أنس خوجة كابتن أو لاعب نادي الكرامي عم يأدي وعم يعمل نتائج متميزة بدولة الإمارات العربية المتحدة. كمان كل التوفيق للكابتن أنس الخوجة.